Bonjour tout le monde, اليوم حنديرو معكم ان جاتو سك تاع قهوه حليب. حنديرو دي باركات بلا كونفيتور. الوغ هنايا حنستعمل هاد لو مول ان سيليكون. فوالا هذا هو لو مول تاع سيليكون اللي حنستعملو لي باركات على كونفيتور. الوغ هنا نبداو لا روسيت تاعنا. هنا عندي لا مارغارين لازم تكون طومبيراتور امبيونط. انا نستعمل توجور هاديه، نستعملها بزاف لي جاتو سك تاوعيه. هنا عندي 100 غرام لازم تكون طريه. عندي سكر غلاس، عندي 100 غرام تاع سكر غلاس، عندي مايزينا 25 غرام مايزينا، عندي حبه بيض، وعندي اون بون كويير تاع لافاني، ونديرو شويه زيت دو سيترون، وعندي 200 غرام فارينه، وعندي مغرفه تاع قهوه لا لوفور شيميك. الوغ نبداو ديريكتومون. هنا شوفوا واش لازم ندير. هنا لا مارغارين تاعي نضربها شويه بالباتور، نرضى اون بوماد قبل ما نحط لها السكر غلاس اللي قلنا 100 غرام. هنا لا مارغارين تاعكم ولا جبدتوها من فريجيدير، دوبوها شويه وضربوها بالباتور حتى تولي عندكم اون كريم. هنا تكملوا تحطوا لها لو سكر غلاس. الوغ هنا نضربها شويه لا مارغارين تاعي. هنا لا مارغارين طليتها شويه. هنا نحط لها لو سكر غلاس، بيان سور لازم تصيروه السكر غلاس اللي قلنا 100 غرام. هنا تقدروا تخدموا بيديكم. هنا نخلط شويه لو سكر غلاس باش ما يطيش عليا. هنا نديرو ان بون كريماج. نحبط في لي باغوا. هنا نضربها واحد 2 دقائق. هنا نحط الحبه بيض ديالي، ونحط لا فاني، وقلنا زيت دو سيترون. هنايا 2 دقائق وانا نضرب فيها. نديرو ان بون كريماج باش لو غاتو ساك تاعنا يجينا خفيف. فوالا لو كريماج تاعنا اللي بيان في. انا نحط 25 غرام تاع مايزينا. انا شوفوا نديرو اون كويير كافي تاع لا لوفور شيميك، نخلطها في الفارينه. انا نستعمل يدي باش نحسلها مليح لا باطا. فوالا هنا ما نزيدولهاش فارينه، لا باط تجي هكذا خفيفه. الوغ نجيب البلاطو ونحط فيه لو مول ديالي. هنا نبدا نعمر لو مول تاعي، نعمرو حتى الفوق. شو لاباط كيفاش تجي بزاف خفيفه. نخلي واحد 2 ملم قسم ما تتنفخ لاباط. ديروها ميم نيفو باش يجيو الحبات كاع متشابهين. فوالا شوفوا خليت لها 2 ملم قسم ما تنفخ لاباط. دوك نكمل كاع نعمرهم هكذا. وبيان سور لو فور تاعي راني شعلته على 180 درجه مئويه. لي باركات تاوعي نطيبهم يتحمروا شويه، لازم لو غاتو ساك تاعكم يكون شويه محمر باش يجيكم بنينه. الوغ كي يطيبوا لي باركات ديالي نقولوا لكم ان شاء الله ونكملوا لا سويت. فوالا شوفوا لي باركات تاوعنا دوك هكذا راهم مسخونين. شدوا لي طون دو كويسون 10 مينوت 10 دقائق
الفور كان شاعل على 180 درجه مئويه. غير تشوفهم خداو تحميره تجبدوهم. دوك هكذا نخلي لي باكيت تاوعي حتى يبردوا باش نقدر نديمو ليهم السيليكون، خاطر لو غاتو هذا بزاف خفيف وبنينه. انا نقول لكم كيما قلت لكم كي تحطوا لاباط تاعكم ما تعمروش لو مول تاعكم حتى الفوق، خلو 2 ملم حتى 3 ملم باش كي تنفخوا لكم يجيكم لو ميم نيفو تاع لو مول. دوك هكذا نخليو حتى يبردوا ونولوا لكم ان شاء الله. الو هنا خليتهم حتى يبردوا مليح. شوفوا تمتم يدي مولا. فوالا دوك هنا نحكم سكر كلاص، نديرهم غير شويه بركه. وهنا لا كونفيتور ابريكو درتها في لابوشادوي، تقدروا تستعملوا بلا كويير كافيه. ونعمر هنا في الوسط. فوالا لي باكيت تاعنا على كونفيتور راهم واجدين، يجوا بزاف روعه. دوك نقطع لكم حبه وتشوفوها كيفاش يجي لو غاتو. فوالا لي باكيت تاعنا سان غاتو ساك يجي تري بون، il est présentable. شوفوا نقطع لكم الحبه بلا ما ندير لها لا كونفيتور باش تشوفوا كيفاش لو غاتو يجي. شوفوا يجي بزاف خفيف. شوفوا يجي يدوب في الفم. شوفوا كما قلت لكم يجي يدوب في الفم. فوالا لا ريسيت دوجوردي اللي درتها معكم لي باركيت على كونفيتور تاع قهوه حليب وسهله، ما تطلبش بزاف لي زانغريديون. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم يجيكم جديد. على بروشين.